أسبوع الدلو باش ناخذ كارت الحظ وكارت النصيحة للدلو. باش ناخذ البطاقة هذه، عيطت لي، ركز طاقتك معايا الدلو. والبطاقة هذه سي الدلو، فما حاجات جايتك من طريق مسافات، يا أخبار يا فلوس يا حوايج، أي حاجة باش تجيك من طريق مسافات. معناها فما حاجة باش تجيك طريق مسافات، وانت زادة باش تمشي وتشق سبع بحور وتغير حياتك. والأسبوع هذا بالذات يا باش تجيك وضعية وإلا عرض السفر، يا إما باش تسافر، يا إما باش يكون لك سبب حد في سفر، وإلا باش ترتبط بشخص في سفر، وإلا باش تتحصل على أوراق إقامة إذا كان أنت مقيم في الخارج. يا برج الدلو، هذوما كل حاجات إيجابية وباش تجيك منهم أكيد خير. واستفتي قلبك، ثم استفتي قلبك. فما موضوع متاع أجهزة إلكترونية، que ce soit téléphone portable ولا كمبيوتر ولا تابلت ولا حاجة، رد بالك باش تشري ولا باش تبيع، ورد بالك على حاجاتك الشخصية. ممكن تصير لك تحايل إلكتروني وإلا يبيراتيو لك les comptes نتاعك، حسيلو هكا في ال électronique. رد بالك يا دلو الأسبوع هذا. وفما مصالحة مع أشخاص صحابك أحبابك وكل شيء، وفما واحد باش يجي يطلب منك الاعتذار ويكون بالحق صافي. وانت مشكلتك يا دلو الظهر عكس اللي تحس.